الفيديو اليوم إني أنا رح أكل بوظة لأني كثير كثير مشتهية البوظة. وهلا اطلع الباب. Guys، هاي بوظتي مثل بوظة آية. Guys، هاي بالبطيخ. حاسة هلا بدنا نروح. Bilgisayarım çalışmıyor. Oradan alsana. Guys، هلا نحن اشترينا الايس كريم. طبعا guys، انا بحبه بالجوز وبالليمون. انتوا شو بتحبون؟ انتوا شو بتحبوه؟ اكتبوا لنا بالتعليقات. Guys، هلا رايحين بهذا الطريق، شايفينه؟ Guys، اليوم رايحين على الجبل. طبعا هي اسم يا اما بنقول لهم جنينة يا اما جبل. خليكم معنا لنروح على الجبل. يلا. ماما، إذا لقينا محل فاضي بنصور لهم هيك السما والأجواء الحلوة، أجواء حلوة. هاي آية عبت حالها، يوه عبت حالها، ما بتعرف تاكل بوظة. هيك هي حسنة. هاي ايس كريمتي اللي انا بحبها، دايما بحبها. Guys، دابت من الشم ولهلا ما اكلتها من قد ما دابت، وانا دبت دايبة. قربنا نوصل guys، قربنا نوصل. بسم الله، إلا رح نحكي لقدام لقدام بنكون وصلنا. وهلا وصلنا على الجنينة، وشايفين الجو كتير حلو اليوم. كان نهارنا كتير حلو. أكلنا آيس كريم وأجينا على الجنينة. هيك بيكون خلص الفيديو. إذا عم تشاركونا حطوا like واشتركوا وفعلوا زر الجرس مشان يوصلكم كل شي جديد. وانت عيلتنا الحلوة وبنحبكن كتير. Bye bye، مع السلامة.